السلام عليكم. ستيف جوبز مؤسس شركة آبل ومبتكر الآيفون فارق الحياة في 5 أكتوبر 2011 عن عمر 56 سنة في منزله بمدينة بالو آلتو بولاية كاليفورنيا بعد صراع طويل مع سرطان البنكرياس النادر الذي استمر معه نحو 7 سنوات. في عام 2003 شخص بالمرض لكنه رفض العلاج الجراحي التقليدي لسنوات، مفضلا العلاجات البديلة كالحميات النباتية والوخز بالأبر. أضاع وقتا ثمينا قبل أن يخضع عملية زرع كبد في عام 2009. في أيامه الأخيرة كان منهكا بشكل كبير، وزنه دون 50 كيلوغرام، لكنه استمر في متابعة تطوير هواتف آيفون الجديدة حتى الأسبوع الأخير. قال كلماته الأخيرة لأخته: واو واو، وهو ينظر إلى ما وراء كتفيه، ثم دخل في غيبوبة وتوفي بعد ساعات. ترك ثروة هائلة ودفن في مقبرة آلتاميس الأثرية بجنازة خاصة جدا حضرها عدد محدود من المقربين. أرجو اشتراك أعزائي إلى اللقاء.